تجربة تصوير الفيديو 1080 30 فريم. انا شايف ان التثبيت الالكتروني هنا جميل جدا بصراحة، يعتبر كأني مش ماشي. طبعا ما تقدرش تبدل ما بين الكاميرات، لازم تقفل الفيديو وترجع تسجل تاني. دي بقى اللي هي ال 1080 60 فريم في الثانية، طبعا من المايك على طول بدون تعديل، بس طبعا مفيش تثبيت الكتروني في ال 60 فريم. طبعا الفرق واضح يعني. برضه ده من المايك على طول بدون تعديل وسط الزحمة بقى. ده بقى ال 4K فوق الشقاوة كلها. برضه مش عارف المايك عامل ايه في الدوشة دي، مش عارف بقى هيعزل كويس ولا لا. دي بقى الالترا وايد، متهيألي مفيش تثبيت برضه، متهيألي مفيهاش تثبيت الالترا وايد. هتأكد واكتب لكم تحت برضه عشان مش شايف كويس من الشمس. ده بقى تصوير الكاميرا الأمامية فول اتش دي 30 فريم. طبعا ما بتصورش 4K، التثبيت الإلكتروني فيها مش موجود يعني. طبعا تجربة لتصوير الكاميرا الخلفية. نشوف الفوكس هنا. طبعا الفوكس تحس ان مفيش فوكس اصلا، بس الاضاءة ضعيفة علشان تبقوا عارفين، بس في تثبيت الكتروني هنا واضح كمان في الصورة. هنشوف العمود ده كده. برضو تحس في وضع تجميلي كده للصورة. تصوير 60 فريم في الثانية. طبعا في حد عمال يبعت رسايل، بس تحس ان مفيش وضع تجميلي في 60 فريم. ده بقى الالترا 4K. طبعا مفيش تثبيت هنا، واضح جدا ان مفيش تثبيت، يعني مفيش تثبيت الكتروني في الوضع ده. مش عارف، تحس ان في برضو سنة وضع تجميلي في المود ده. يا ريت اعرف رايكم في التعليقات.